السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيت اليوم وجبت لكم هذا الطبق خفيف ظريف، كي تغيب لك ولا راه عليك الحال ولا ما لقيتيش واش طيبي ما ينقبك غير هذا الطبق. إذا عجبك أروحي معايا نشوفوا كيفاه درناه، ماهوش رايح ياخذ وقت طويل. شوفوا كيفاه راهي واحد الريحة واحد البنة ورايحين يحبوه كامل، وما فيش المقادير لا لحم لا دجاج لا والو. نروحو البطاطا تاعنا نحكمو نقطعوها كيما les frites وهي شوية خشينه كيما راكي تشوفي في الفيديو. تسخني الزيت نتاعك، بعد ما يسخن الزيت نملحو البطاطا ونقليوها عادي، نحمروها شوية. البطاطا تاعنا تتقلى وصدقوني يجي واحد البنه عظيمة surtout مع الكسرة جواز. بعد ما نقلي البطاطا تاعنا نصفيوها من الزيت، نحكمو اذا عندك الفلفل الحلو تقطعيه كيما هكا وتملحيه وتزيدي تقليه. تكوني نقصتي الزيت اكيد، ماكش حديري الكمية نفسها تاع الزيت اللي قليتي فيه البطاطا. نقليو هذاك الفلفل الحلو نتاعنا ونزيدو نلوحوه مع هذيك البطاطا، تقدري تقولي شكشوكه خلوطه. هنا نجيبو نص كاس تاع ماء نديرو فيه نص مغرفه تاع طماطم، شوية تاع فلفل كحل، العكري، الفلفل الاحمر ارطب، الفلفل حار والملح، ونحركوه ونخليهم على جهة. هنا الفلفل تاعنا راهو تقلى، نصفيوه ونروحو نحطوه مع البطاطا. واحد البنه البنات والله العظيم ما تامنوش، ديروها وما تخافوش. حتى اللي عندها الاولاد ما يحبوش ياكلوا اي حاجة هذه رايحين ياكلوها، وسهلة ماهله، ما تدي وقت ما تدي حوايج les ingrédients بزاف. كيما راكي تشوفي هنايا نجيبو راس تاع البصل نقطعو كيما هكا شرائح، نزيدوه فوق الفلفل والبطاطا ومعاها طماطم ثاني قطعتها شغل شكشوكه كيما مرفين نديرو شكشوكه تاعنا عادية، وانما هنا ما نقليوش البصله والطماطم، نزيدو حبه الطماطم هذيك وريقات رند اختياري، انا نحب الرند درت لها الرند، والثوم نقطعوه شرائح بالطول زوج سنينات ولا ثلاثة، زيدي ديريهم هكذا من فوق. المعدنوس ولا الدبشه ثاني اختياري نتيا واش تحبي. ومن بعد نفرغوا عليهم هذيك la sauce اللي préparيناها من قبل ونغطيو عليهم ونخليهم على نار هادية، وما تخافوش تقولوا la sauce قليله puisque البصله والطماطم رايحين يطلقوا déjà هما ال jus تاعهم هذاك طيب على نار هادية وكلش راهو طايب اصلا، غير البصله والطماطم يتذبلوا. نغطيو عليهم ونخليهم على نار هادية يتجمروا. وشوفي لي هذيك التبقبيقه وشوفي لي هذيك الريحة. واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليونا في التعليقات j'aime وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات سهلة وسريعة، ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله ووصفة جديدة. وكانت هذه هي النتيجة تاع الطبق تاعنا مع جوا تاع فلفل حار اللي يحب الحرور، وبالصحة والراحة. ما شاء الله ما شاء الله.